السلام عليكم وأهلا بيكم في مصر زمان، وفيديو جديد و8 حاجات محدش يعرفها عن اسكندرية. وكمان معانا مجموعة من الصور النادرة لاسكندرية زمان. أول حاجة، اسكندرية أقدم من القاهرة بأكتر من 1000 سنة. اسكندرية اتبنت في 331 قبل الميلاد، والقاهرة اتبنت في 969 ميلادي، يعني أكتر من 1200 سنة. تاني حاجة، الإسكندر ما شافش اسكندرية بعد ما تم الانتهاء منها، عشان بعد ما دخل مصر راح يحارب في أماكن تانية لحد ما مات في العراق، والأسطورة بتقول إنه رجع يدفن في اسكندرية. وتالت حاجة، اسكندرية عدى عليها يونانيين ومقدونيين ورومان وكمان إيطاليين وفرس وإيرانيين وبيزنطيين وعرب من شبه الجزيرة العربية. كل دول حكموا اسكندرية فترات من الزمن، وكل فترة أدت للبلد حاجة وأثرت فيها. الحاجة الرابعة، عدد اليونانيين في اسكندرية سنة 1917 كان حوالي 56 ألف نسمة. دلوقتي عددهم قل لحد حوالي 4000 نسمة بس، وطبعا كلهم مندمجين في مصر. الحاجة الخامسة، مكتبة اسكندرية الحالية هي مبنى حديث معمول من قريب، لكن مكتبة اسكندرية الحقيقية اتحرقت سنة 48 قبل الميلاد. وسادس حاجة، اسكندرية فيها مدينة كاملة مدفونة تحت المية اسمها هرقليون، وكلها آثار وحاجات من عصر البطالمة والرومان. وسابع حاجة، زمان اسكندرية كانت متقسمة 3 حتت، جزء كان لليونانيين وجزء للمصريين وكمان جزء لليهود. الجزء اللي كان عايش فيه المصريين كان اسمها قرية راقودة، اللي هي دلوقتي اسمها كوم الدكة. أخيرا بقى وتامن حاجة، اسكندرية مصر هي واحدة من أكتر من 50 مدينة اسمها اسكندرية حوالين العالم وموجودين، يعني في بلاد في أماكن تانية اسمها اسكندرية. البلاد دي في كندا والبرازيل وإيطاليا ورومانيا وتركيا وروسيا.